بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله سوف نوضح طريقة استخدام استدعاءات الأجاكس في مواقع ASP.NET، بالضبط ASP.NET MVC. طيب نفهم أول حاجة فكرة الأجاكس أو مفهوم الأجاكس. طيب الاستدعاءات الطبيعية والاستدعاءات التقليدية والعادية التراديشنال أبروتش، الطريقة التقليدية ايش بيكون معنا صفحة الويب، هذا الويب براوزر، سواء ضرب لك مثال قال وليكن فايرفوكس، في معنا صفحة ويب فيها زر معين، زر بحث أو شيء. على سبيل المثال نبحث عن شيء معين في هذا الصفحة، صفحة الويب. عندما نضغط على زر بحث بيذهب للسيرفر يرسل HTTP request، والاستجابة بتكون ايشو سيرفر ريسبونس جافا سكريبت and HTML and CSS. يعني معناته انه بيجلب لي صفحة كاملة، الصفحة نفسها بيجلبها مرة ثانية بالبيانات التي أردنا نبحث عنها. يعني بيعيد تحميل الصفحة بالكامل بما فيها جافا سكريبت HTML CSS، البيانات بالكامل بيتم تحميلها مرة أخرى. بينما عندما نستخدم طريقة الإيجاكس أبروتش، ايش بتكون منهجية الإيجاكس أو طريقة الإيجاكس؟ ايش الفائدة منها؟ بيكون معنا صفحة الويب في معنا مربع بحث نكتب فيها الكلمة المراد البحث عنها أو الشيء المراد البحث عنه. عندما نضغط على زر سيرش بيرسل جافا سكريبت كولز. طبعا هنكتب اكواد جي كويري. طبعا الجي كويري هي اكواد هي مبنيه بلغه الجافا سكريبت، اذا هي تعتبر جافا سكريبت كولز. طيب هيكون معنا استدعاءات جافا سكريبت بيتم ترجمتها عن طريق تقنيه ايجاكس او عن طريق منهجيه ايجاكس الى HTTP request، والذهاب الى السيرفر وجلب البيانات المطلوبه، ويعيد السيرفر ريسبونس فقط يعيد لنا الاشياء المراد تحديثها. يعني تاجات ال HTML عن نعدلها بالجافا سكريبت، تاجات ال HTML، واذا اردنا نضيف تعديلات CSS او شيء فقط في الجزئيه المراد تعديلها فقط لا غير، يعني دون الحاجه الى اعاده تحميل الصفحه مره ثانيه من السيرفر، بعكس الطريقه الاولى. الطريقه الاولى بيرسل الطلب حقنا ويعود بالصفحه مره اخرى، الصفحه بالكامل بما فيها زر سيرش ومربع البحث، بيعيدها بالكامل بما فيها الهيدر والفوتر، الصفحه بالكامل والبيانات المحدثه ايضا. اذا هذا بيكون لود، الترافيك بيكون مرتفع جدا، فبالتالي بتكون الايجاكس اسرع وما تحتاج ان احنا نعيد تحميل الصفحه، فقط البيانات الضروري البيانات الجديده فقط في الصفحه، او ما يسمى بالبارشال ابديتس، يعني التحديث الجزئي للصفحه. طبعا كمثال اخر ايضا في صفحه الفيسبوك على سبيل المثال، عندما نعمل تعليق معين بنكتب تعليق تحت المنشور، طبعا باستخدام الايجاكس. عندما نكتب التعليق بنضغط موافق مباشرة، يعني لحظات بسيطة، ويتم يكتب تحتها انه يعني 5 seconds ago، يعني منذ 5 ثواني او منذ كذا. هل قام بتحميل الصفحة مرة اخرى بما فيها المنشور والمنشورات حق الفيسبوك؟ لا، فقط ذاك الوقت يعني ما بنحس ايش بيحصل، رغم انه بيذهب بيدون التعليقة حقنا في السيرفر ويعود مرة اخرى ويجيب لي وقت تدوين التعليقة. اذا بيذهب للسيرفر ويعود فقط ويعدل المكان المطلوب فقط. طيب من اجل نوضح الفكره بشكل سريع او بشكل مبسط، في معانا تيبل، في معانا داتابيس باسم امبلوي دي بي كمثال يعني، وبداخلها جدول اسمه امبلوي. البيانات التي بداخله هذه بيانات مبسطه. نحاول نعمل صفحه للبحث، نفتح الفيجوال ستوديو، نعمل كريت نيو بروجكت ASP.NET Web Application .NET Framework. هذا هو التمبلت يعني، او هذا نوع البروجكت يعني انشأه. على سبيل المثال نسميه اجاكس كول. اوكي، نوع MVC. اوكي ما في مشكله، نقول له create. هنبدا اول حاجه نعمل البحث بالطريقه التقليديه بشكل سريع، وبعدين نشوف نحولها الى استدعاء ايجاكس واستدعاء اجاكس بتقنيه الاجاكس. طيب من اجل نوضح الفكره، اولا نتصل بالداتابيس. قبل ما نتصل بالداتابيس نحاول نعمل كنترولر او نستخدم الكنترولر الموجود، نعمل صفحه سيرش. طبعا ننشئ صفحه سيرش، وكما هو معروف في نموذج او في طريقه الMVC بنذهب للكنترولر بننشئ اكشن او اختصارا للوقت ننسخ هذا الاكشن، نعمل لها بيست، نسميها سيرش. نقرأ عليها بالايمن، نقول له اد فيو بنفس الاسم، طبعا نقول له empty ما في مشكله.
او تسريعا للوقت نتركها من اجل انه يضيفها لنا مصممه جاهزه يوفر لنا الوقت، ما نريدها امبتي. اذا اولا احنا نشي نعمل سيرش لبيانات من الموظفين، اذا نشي نربطه بجدول من الامبلوي، اذا نشي يبني لنا صفحه مصممه جاهزه ومهيئه لاستقبال بيانات من الموظفين. اذا لا نقول له امبتي، وقبل ما نحدد لها التمبلت انه فرضا يكون على شكل ليست، لابد ما نحدد له الكلاس اللي يعتمد عليه في توليد الصفوف بداخل التيبل. اي ضروري ما لابد ما نحدد له الكلاس المقابل لهذا التيبل المسمى بالامبلوي الموجود بالداتابيس، المسمى بالامبلوي. ايوه. طيب اذا ايش نعمل قبل هذا الخطوه؟ نعود الى المودلز، نتصل بالداتابيس عن طريق تقنية الانتي فريم ورك تكون اسرع ايضا. نقول نيو ايتم داتا ادو دوت نت، نسميه على سبيل المثال داتابيس مودلز، عفوا سلاش داتابيس مودلز. نقول له ديزاينر فروم داتابيس، احنا نستخدم تقنية الداتابيس فيرست انتي فريم ورك. نقول له دوت لان السيرفر محلي، اسم الداتابيس ام دي بي امبلوي دي بي كما هي في السكيول سيرفر. اوكي نقول له اوكي. طبعا انشئنا الكونكشن بنفس هذا الاسم، نعمل له نسخ نقول له نيكست. الانتي فريم ورك فيرجن 6 ما في مشكله. التيبل طبعا ما في معنا الا تيبل واحد فقط وهو الامبلوي، نقول له فينش. يعمل الان بناء للموديل او للكلاس المقابل لهذا التيبل المسمى بالامبلوي لهذا التيبل. يعمل لنا كلاس باسم امبلوي، بداخل هذا الكلاس عده بروبرتيز، حيكون بداخلها بروبرتي اسمها اي دي، بروبرتي نيم، بروبرتي ادرس. طيب نعود لها، فقط ياخذ وقت من اجل يتصل بالسكيول سيرفر ويولد لنا الموديل. طيب نحفظ كنترول اس. طبعا ضمننا الانتي فريم ورك تلقائي عندما استخدمنا الادو دوت نت. طيب انتهى حفظها. نعود لها هنا في مجلد الموديل، نلاحظ انه ولد لنا ملف الاي دي ام اكس بداخله هذا الموديل او هذا الكلاس المسمى امبلوي، فيه اي دي ونيم وادرس. الان نقول له يبني لنا الصفحه بحيث ان الصفحه تستقبل لي هذا التمبلت او هذا النموذج، يعني تستقبل لي اي دي ونيم وادرس، بحيث عندما نرسل لها من التيبل الى الصفحه يستقبلها مباشره. طيب اذا نذهب الى الكنترولر تبعنا ونقول لها الان ينشئ لنا الصفحه اد فيو، ونقول له ليست، يسالنا ايش الموديل كلاس الذي يعتمد عليه، نقول له الامبلوي الموجود بداخل مجلد المودلز. نقول له اد، بيعمل سكافولدنج بناء للصفحه هذه. طبعا هذا ما في داعي لها، هذا الاشياء ما في داعي لها، وبيولد لنا كل العمليات التحذير الحذف والتعديل والاضافه. احنا نقول له هذا ايضا ما في داعي له. طيب الان هذا الصفحه هتستقبل لي النيم والادرس. طبعا الاي دي هو ما يظهرش لانه برايمري كي، ما يظهرش لليوزر في صفحه الويب. هذا طبيعي لان الاي دي ما يظهرش للاند يوزر. طيب نجي الان نرسل البيانات الى هذا الصفحه اللي انشأناها الان. كيف نرسل البيانات؟ نتصل الان بالداتابيس، اسم الكونكشن امبلوي دي بي انتيتيز، ننشئ منه اوبجكت دي بي نيو دي بي. طبعا يحتاج الان نضمن المودلز لان هذا موجود الان في مجلد المودلز، الاي دي ام اكس موجود في مجلد المودلز. الان عرف يوصل له. الان نقول له هنا دي بي دوت امبلوي. الان جلب لنا الجداول الموجوده بداخل الداتابيس. طبعا ما في معنا الا جدول واحد اسمه امبلوي، الاس بيضيفها تلقائيا، معناته انه بداخلها اوبجكتس. طبعا هنا مكتوب امبلوي بدون اس. في الانتي فريم ورك اي تيبل يضيف له اسم، معناته انه collections of data، يعني مجموعه بيانات. المهم نقول له دوت تولس، يعني اعمل لي استعلام للبيانات من الداتابيس على هيئه ليست، ويرسلها الى من؟ الى هذا الفيو. يعمل لي ريتيرن للفيو المسمى بسيرش ويرسل لها هذا البيانات. معروف ان الامبلوي بيتكون من اي دي وادرس ونيم. الان نعمل لها اكزيكيوت تنفيذ، او نذهب الى الصفحه نقول له جو تو فيو وننفذ الصفحه بالضبط. نقول له فيو ان براوزر،
طبعا الآن ما قد عملناش مربع البحث وزر البحث، فقط صممنا الصفحة وأرسلنا عليها البيانات. هذه الصفحة وهذا البيانات الموجودة بهذا التيبل. طيب نرجع الآن إلى الصفحة، نعدل في تصميمها، نعمل مربع للبحث، نعمل فوق التيبل في هذا المكان على سبيل المثال، نعمل div وبداخله نعمل input، نعمل input text من أجل نكتب فيه الشيء المراد البحث عنه، نعطيه على سبيل المثال ID نجد نعرف نوصل له، وليكن text search. نعمل أيضا input آخر submit، نعمل له زر submit، نعطيه ID أيضا، نقول له ID button search. طيب نسمي هذا الزر search. أما الأول احنا تركنا الفاليو نل من أجل يظهر المربع النصي، يعني نكتب بداخله فاضي، يظهر فاضي. أما هذا هو فقط هو اسم الزر. طبعا طيب الطريقة العادية للبحث كيف؟ ان احنا نعمل فورم، هذا الطريقة التقليدية. نعمل فورم، الاكشن المراد استدعاها نقول له سيرش، نسميها سيرش. طريقة البوست، يعني في وضع البوست، او الريكوست موديل او الريكوست ميثود، طريقة الاستدعاء هتكون معنا طريقة البوست. طبعا هذا نضمنهم بداخل الفورم من اجل يذهب عندما يضغط اليوزر على هذا الزر ويكتب النص اللي يبحث عنه ويضغط على هذا الزر، مباشرة يذهب الى الكنترولر، يبحث على اكشن مسمى بسيرش، لكن يبحث عن السيرش التي تعمل في وضع من البوست. اذا طبعا الموجودة معنا هنا هي بتعمل في وضع الجيت، باي ديفولت بتكون جيت، الافتراضي بتكون جيت، او ممكن نعمل لها هذا نقول له http get. طبعا هي باي ديفولت بتكون جيت اذا ما حددناهاش. طيب احنا الان بنقول له استدعي في وضع من البوست، اذا لابد ما نعمل واحدة اخرى ونقول له تكون في وضع البوست من اجل يستدعي هذا الدالة بوست. اذا هذا استدعيها عندما يضغط على زر بحث، بينما هذا استدعيها عندما يريد عرض الصفحة لأول مرة، فقط هذا بيتم استدعائها عند عرض الصفحة لأول مرة. طيب اذا هذا لابد ما تستقبل قيمة او تستقبل بارامتر. نعود الى الصفحة، النيم نسميه على سبيل المثال سيرش، او ايضا نسميه تكست سيرش. ننسخ الحقل هذا ونعود الى الكنترولر، نلصقه نقول له string text search. لابد ما يكون نفس الاسم من اجل يعرف انه يعمل مابينج للقيمة المرسلة من الصفحة مع القيمة المستقبلة في الاكشن، مع المتغير الموجود في الاكشن. طيب اذا الان نبحث على هذا القيمة اللي يرسلها اليوزر. طيب حاليا ننفذ حاليا، او قبل ما ننفذ نكتب الكود بالمرة، بعدها ننفذ ونشوف .employee. نقول له ابحث لي الان، اول احنا قلنا له يعرض لي بيانات جدول الامبلوي بدون اي شرط. الان نقول له وير بشرط ان يكون على سبيل المثال ان اليوزر يبحث في الاسماء، او ممكن نقول له في الاسماء والعنوان عن كلمة معينة، او انا افضل من اجل نفهم افضل نترك هذا فاضي ونرجع نعدل في الصفحة، او نرجع ننفذ الصفحة نشوف راح يكون شكلها الان افضل، نرجع نعرف ايش نعمل. طبعا احنا الان عملنا مربع للبحث، عندما يضغط على هذا الزر مباشرة يذهب، احنا قلنا له اذهب الى الدالة سيرش التي تعمل في وضع البوست، اذا اذهب الى هذا الدالة بالضبط، يرسل هذا الكلمة تكست سيرش الموجودة في هذا المكان، تكست سيرش هذه هي النيم تكست سيرش، ياخذ الشيء المكتوب في هذا المكان ويرسله الى الاكشن في هذا المكان. وبعدها ايش نقول له؟ نقول له الان رد لي البيانات على حسب الكيورد المراد البحث عنها. اذا نقول له db.employee ابحث لي وير بشرط ابحث لي بين اسماء الموظفين، نعمل طريقة اللمدة اكسبريشن a equal اكبر من greater than، نقول له a dot name dot ابحث لي في الاسم، هل يحتوي هذا الاسم على الكلمة المفتاحية هذا اللي يكتبها اليوزر، يبحث ان كانت موجودة او غير موجودة. اذا الشيء نبحث عن العمود عن كلمة معينة، هل هي موجودة في هذا العمود وفي هذا العمود مع بعض، ممكن نقول له
and في نفس الوقت، او نقول له or يعني توجد، قد توجد في هذا المكان او توجد في هذا المكان. نقول له or نفس الكلام هنا نلصقه، لكن الان نقول له في الادرس، قد تكون في الادرس، احنا نشي بحث في الادرس وفي النيم. طيب هكذا فقط، ونقول له بعدها نقول له ردها على هيئة list، ردها على هيئة list، وننفذ مرة أخرى. ننفذ الآن view in browser، نكتب على سبيل المثال علي أو أي شيء، تقول له search. عندما نضغط على search هيعملها search، رد لي الأسماء دي موجود فيها كلمة علي، هذا وهذا اسم علي. طبعا احنا قلنا يبحث هنا أو في الأدرس، يعني قد ممكن يكتب يمن الموجود في هذا المكان. ما زال يبحث. طبعا المفروض انه يكون سريع، بس احيانا يكون نوع من التأخير. الآن يحاول يرد لي البيانات الموجود فيها كلمة يمن، لأن احنا قلنا له ابحث عنها سواء كانت في النيم أو كانت في الأدرس. طيب الآن فعلا كلمة يمن موجودة في كل هذا الحقول. على سبيل المثال لو قلنا له صنعاء، موجودة فقط في هذا الحقل، ابحث عنها سيرش، فعلا رد لي هذا الحقل. عموما عندما يبدأ يبحث، لو لاحظنا أنه بيعيد تحميل الصفحة بالكامل، هذا الطريقة التقليدية. لو لاحظنا الآن لهذا الأيقونة كيف بتعمل، معناته أنه بيعمل ريلود، بس بيكون الأمر سريع، لأنه طبعا العمل كله لوكي، بس عندما نرفعها إلى استضافة بيكون هناك في تأخير وفي. أما لو استبدلنا هذا العمل بالكامل عن طريق الأيجاكس، طيب عشان نعمل أنا الآن نبعد الفورم هذا والأكشن هذا، نبعد هذا الشيء بالكامل، ونشوف الآن كيف نحاول نعملها باستخدام الأيجاكس. طيب أنا أفضل أنه نوقف هذا الفيديو ونكمله في الفيديو الآخر من أجل يكون حجم الفيديو صغير. طيب نوقف هذا الفيديو.